رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. फिर से पढ़े मीम को थोड़ा सा और लंबा खींचे. تلك آيات الكتاب المبين. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم. وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم. يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. إنه كان من المفسدين. إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين हमजा को आइन नहीं पढ़े, फिर से पढ़े। وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك قرة عين لي ولك قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا لا تقتلوه عسى أن ينفعنا عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون عسى أن ينفعنا
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا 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 إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون يكفلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن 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 ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق Pierwszy. ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون ولكن أكثرهم لا يعلمون
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين نجزي المحسنين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها على حين غفلة حين फिर से पढ़े ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين ऊंची आवाज से पढ़ें فأصبح في المدينة خائفا يترقب خائفا يترقب
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين قال رب نجني من القوم الظالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.